بص، هو احنا مبدئيا كده بغض النظر عن الجانب الانساني اللي هيكون موجود في اهم واكبر جزء في الحلقه، احنا جايين نتكلم عن واحد من افضل المهاجمين في تاريخ كره القدم. والحقيقه بقى ان جمله زي دي هو يستحقها بكل المقاييس، لان ماركو فان باستين مش بس مهاجم متكامل، لا ده تجاوز مرحله التكامل في اطار كره القدم. ولو انت بقى من الناس اللي شايف انه كسب تعاطف الناس بسبب الاصابه، فانا بقى احب اقول لك مبدئيا ان فعلا ظروف الاصابات اللي وصل لها تستاهل انك تتعاطف وتحبه كمان. ولكن بغض النظر عن الجانب اللي هنتكلم عنه بشكل مفصل ده، فان فان باستين كان مهاجم بيعرف يعمل اي حاجه باي طريقه تحت اي ظروف، لانك وانت بتتفرج عليه تحس انه بيعمل كل حاجه في الكوره، يسجل برجليه اليمين وبالشمال ورأسيات ودبل كيك. وبص من الاخر كده الراجل ده على مدار 9 سنين غير تاريخ كره القدم. وده ليه بقى؟ ده اللي هنعرفه في فيديو النهارده. ماركو فان باستين بقى كان من مواليد هولندا سنه 64. بدايته بقى كانت في ناشئين نادي اي دي او سنه 71، وبعد ما انضم لهم بسنه يتم انتقاله لنادي في اوتراخت، النادي اللي اكتشف موهبه فان باستين واشتغل على تطورها في خلال ال9 سنين اللي قضاهم مع مراحل الناشئين في النادي. واستمر فعلا في المرحله دي لحد سنه 80، السنه اللي فيها النادي صحي الصبح على عروض كتير من فاينورد وايندهوفن وغيره. ولكن ساعتها على غير المتوقع يتم انتقال فان باستين لنادي يو اس في بحجه انه غير قادر على الخروج من مدينه اوتراخت، وفعلا يقضي معاهم موسم وحيد قبل تدخل اياكس في الصفقه اللي كان بمثابه الحياه او موت. وفعلا يتمكن اياكس من التعاقد مع الناشئ اللي هيغير مفاهيم كره القدم. وفعلا بعد اتمام الصفقه صاحب ال 16 عام ده يتم تصعيده للفريق الاول في نفس الموسم اللي فيه فان باستين استمر ما بين الدكه وخارج قائمه المباراه، باستثناء ال 45 دقيقه اللي شارك فيهم كبديل لاسطوره كره القدم الهولنديه يوهان كرويف، اللي خرج في التبديل اللي بيه اياكس كان بيطمن الجماهير اللي كانت متخوفه من فكره اعتزال كرويف بان احنا عندنا اللي يعوض اسم كبير زي كرويف. وطبعا الكلام ده اتاكد بعد اقل من 25 دقيقه، وتحديدا بعد ما فان باستين سجل الهدف الاول له مع اياكس. وطبعا ما اقدرش اقول لك ان اهميه الهدف دي كانت سبب في اي شيء غير ان هي اكدت لنا ان احنا هنشوف في الموسم الجديد لاعب مختلف من كل الجهات. وطبعا على سيره الموسم الجديد، فاحب اقول لك بقى ان فان باستين بدا الموسم بمشاركه في 25 مباراه وسجل فيهم 10 اهداف. وقله الارقام دي كانت عاديه جدا، ولكن القصه كلها بدات من موسم 83 84، الموسم اللي فيه فان باستين كتب اول سطر له في تاريخه، التاريخ اللي احنا كلنا بنتكلم عنه في الوقت الحالي، ان اول سطر في مسيرته يكون انه شارك في 31 مباراه سجل فيهم 31 هدف. وطبعا مش محتاج اقول لك ان بيهم يكون هداف الدوري، بالاضافه انه يفوز بفضيه الحذاء الذهبي في اوروبا بعد مهاجم ليفربول الويلزي اين راش. وده بقى جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه فان باستين شارك في 38 مباراه سجل فيهم 27 هدف وصنع 20، يعني مشارك في 47 هدف في 38 مباراه. وطبعا بقى فان باستين عودنا ان لما اقول لك ان دي ارقام لاعب لا يتجاوز 20 سنه مش هتتفاجئ ولا حاجه. مع ان المهم ان نتيجه الارقام دي انه يكون مش بس هداف الدوري، لا ده كمان يكون لاعب الموسم الهولندي، وطبعا اللي بيهم يكون سبب في تتويج اياكس بالدوري الثالث اخر 4 سنين. عشان بقى بعد العظمه دي فان باستين يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 34 مباراه ويسجل 39 هدف ويصنع 4، واللي بيهم مش بس يكون هداف الدوري، لا ده كمان تسجيله 37 هدف في الدوري يكون سبب في تتويجه بالحذاء الذهبي في اوروبا. ولكن لو جينا نتكلم عن اهم لقطه له في الموسم ده، فبالتاكيد مش بس هيكون فوز اياكس بكاس هولندا، لا بقى لاني ما اعتقدش ان في حاجه اهم من تسجيله 6 اهداف في مباراه واحده، الاهداف اللي بيهم يكون الهداف التاريخي للدوري في مباراه واحده بالتساوي مع كرويف اللي كان كرر نفس عدد الاهداف في مباراه واحده سنه 71. وحتى بعدها استمر الرقم القياسي لتسجيل اهداف في الدوري لحد اكتر من 20 سنه، وتحديدا لما جه الفيز لاعب هيرنيفر سجل 7 اهداف في مباراه واحده ضد نادي هيركليس. مع ان المهم بعدها فان باستين يبدا موسم 86 87 باستمرار على قوه ادائه، لدرجه انه شارك في 43 مباراه سجل فيهم 44 هدف وصنع 9. وعلى الرغم من اصابته في الركبه اللي كان فيها تدخل جراحي، الا انه استمر على تقديم العظمه وقدر يكون واحد من اهم اسباب تتويج اياكس بكاس هولندا، وده عادي. انما بقى اللي مش عادي فهو اداؤه في بطوله كاس الكؤوس الاوروبيه، البطوله اللي تالقه فيها يخليه سبب من اهم اسباب وصول اياكس للنهائي، وتحديدا بعد تسجيله ثلاثيه في اول 3 مباريات على التوالي، وبعدها يسجل ثنائيه في الفوز على مالمو السويدي في ربع النهائي. وبعدها استمر اياكس لحد مواجهه لايبزيج في النهائي، في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد ما يجي فان باستين يسجل هدف الفوز باللقب الاول والوحيد من نوعه في تاريخ اياكس. ولا استند ده كمان فان باستين مش بس يكون هداف الدوري للمره الرابعه على التوالي، لا ده كمان يكون افضل لاعب شاب من صحيفه برافو الايطاليه، وكمان يتم اختياره كافضل تاني لاعب في اوروبا من مجله اونزا بعد مارادونا. وطبعا كل الكلام الكبير ده ما ينفعش ينسينا هدفه الخيالي في مرمى نادي دين بوستج، الهدف اللي كان واحد من اجمل الاهداف اللي ممكن تشوفها في حياتك. وطبعا بعد كل اللي قلناه ده النتيجه تكون ان في اصرار كبير من نادي اس ميلان بقياده مدربه اريكو ساكي على انضمام اللاعب في المفاوضات اللي بدات من الموسم الماضي واستمرت لحد نهايه الموسم الحالي. وطبعا بعد معاناه مع اياكس، ميلان يدفع 2.5 مليون دولار مقابل انضمام فان باستين، وفعلا تتم الصفقه وموسم 87 88 يكون الاول له مع الميلان، الموسم اللي فيه فان باستين شارك في 19 مباراه سجل فيهم 8 اهداف وصنع 3. وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته في الركبه اللي اتكررت من الموسم اللي فات، واللي بيها غاب فان باستين ما يقرب من 6 شهور عن الملاعب. ولكن كل الظروف الصعبه دي ما تمنعوش انه يكون سبب في تتويج ميلان بالدوري، وتحديدا بعد ما قدر يسجل الهدف الثالث ضد نابولي اللي كان متصدر الدوري عشان تنتهي المباراه بفوز ميلان ب 3-2.
وبعدها تعود الصداره للميلان ويتوج بالدوري على يد فان باستن. ولا استنى، انت لو فاكر ان الموسم انتهى على كده، لا ده لسه انضمام فان باستن للمنتخب في يورو 88، البطوله اللي فيها فان باستن كان من اهم اسباب وصول المنتخب الهولندي للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل هاتريك الفوز على انجلترا في الجوله الثانيه، عشان بعدها تصعد هولندا لمواجهه المانيا في السيمي فاينال، في المباراه اللي تسجيل فيها فان باستن هدف وصناعه الثاني يتسبب في الفوز على الالمان بنتيجه 2-1، واللي بقى يصعد المنتخب الهولندي لمواجهه الاتحاد السوفيتي في النهائي في المباراه الاشهر في تاريخ المنتخب الهولندي، وتحديدا بعد تالق فان باستن في صناعه الهدف الاول وتسجيل الهدف الثاني اللي اغلب الناس شافته الاعظم في تاريخ المنتخب الهولندي. وده مش لانه بس كان هدف خيالي ومتطرف وما كانش متوقع، لا ده كمان لانه كان سبب في تتويج المنتخب الهولندي بالبطوله الوحيده في تاريخه، وده بقى بالنسبه للعام. اما بقى لو رحنا للجانب الخاص فاحب اقول لك ان فان باستن مش بس كان هداف اليورو وانضم للتشكيله المثاليه، لا ده كمان يكون افضل لاعب من الاتحاد الدولي للتاريخ والاحصاء، بالاضافه انه يكون لاعب الموسم من مجله اونزا الفرنسيه، وبعد كل ده يختم الموسم بالفوز بالبالون دور، واللي بيها يكتمل الموسم اللي بعض الناس شافته الاعظم. ولكن لو انت من الناس دي فاحب اقول لك انك لو هتتكلم عن العظمه بقى فبالتاكيد هتكون في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه فان باستن شارك في 47 مباراه، سجل فيهم 33 هدف وصنع 13، واللي بيهم يكون السبب الاهم في تتويج الميلان بالسوبر المحلي على حساب سامبادوريا في المباراه اللي انتهت ب 3-1، وفان باستن ساعتها سجل هدف وصنع 2. لا ومش بس كده، ده كمان على الرغم من انه كان تاني هدافين الدوري الا ان الميلان يكون في المركز الثالث، ولكن كل اللي حصل ده كوم، وتالق فان باستن في دوري الابطال ده كوم تاني، البطوله اللي فيها فان باستن انفجر بكل المقاييس بعد ما قدر يسجل لحد السيمي فاينال 6 اهداف ويصنع 2، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب وصول الميلان لمواجهه ريال مدريد في قبل النهائي، في المواجهه اللي انتهت في مباراه الذهاب بالتعادل بهدف لكل فريق، وكان فان باستن هو اللي سجل هدف ميلان الوحيد. ولكن في مباراه العوده بقى الوضع اتغير تماما بعد ما الميلان قدر يتفوق على الريال بخماسيه في فضيحه السان سيرو، وطبعا اللي بيها يصعد الميلان لمواجهه استوا بوخارست الروماني في المباراه اللي كانت سهله جدا على الميلان بعد تالق فان باستن في تسجيل هدفين في رباعيه الميلان، وطبعا اللي بيهم يتوج الميلان بطلا لدوري الابطال لاول مره من اكتر من 20 سنه، وده بقى كان بالنسبه للفريق. اما بقى لو حبيت تتكلم عن فان باستن فاحب اقول لك انه مش بس كان الهداف وافضل لاعب في البطوله، لا ده كمان يتم اختياره كافضل لاعب في الموسم من الاتحاد الدولي للتاريخ والاحصاء، ولاعب الموسم كمان من مجله اونزا للمره الثانيه على التوالي، وكمان يكون في المركز الثاني في مجله وورلد سكر بعد زميله في الفريق رود خولير. لا ومش بس كده، ده كمان مع نهايه السنه يتم تتويج فان باستن بجائزه البالون دور للمره الثانيه على التوالي، واللي بيه فعلا يتحقق افضل موسم في تاريخ فان باستن. عشان بقى بعد العظمه دي افضل لاعب في العالم يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 40 مباراه ويسجل 24 هدف ويصنع 5، وليله الارقام دي كانت بسبب اصابته في الركبه اللي تسببت في غيابه اكتر من شهر، ولكن ده ما يمنعش فان باستن انه يكون من اهم اسباب تتويج الميلان بالسوبر الاوروبي، وتحديدا بعد تسجيله هدف ضد برشلونه، واللي بقى يتوج الميلان بالسوبر الاوروبي لاول مره في تاريخه. لا ومش بس السوبر، لا ده كمان الميلان ساعتها فاز بالانتر كونتيننتال لتاني مره في تاريخ النادي والاولى من 20 سنه. لا استنى، ده القصه ما انتهتش على كده، ده لسه مشاركه ميلان في دوري الابطال، البطوله اللي فيها تالق فان باستن ظهر من دور 16 لما قدر يسجل هدف ويصنع الثاني في الفوز على ريال مدريد، واللي بيها يصعد الميلان لمواجهه ميشلين البلجيكي في ربع النهائي في المواجهه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول للاكسترا تايم، ومع نهايه الشوط الاول في الاكسترا تايم يجي فان باستن يسجل الهدف الاول، عشان بعدها بدقائق يدخل ماركو سومينو يسجل الهدف الثاني، واللي بيه يتاكد صعود ميلان لمواجهه البايرن في قبل النهائي في المواجهه اللي كانت صعبه جدا وانتهت بالتعادل 2-2، ولكن افضليه استقبال الاهداف تكون لصالح الميلان، واللي بيه يصعد زملاء فان باستن لمواجهه بنفيكا في النهائي في المواجهه اللي كانت قمه اوروبيه بكل المقاييس، ولكن ساعتها القمه استمرت على التعادل لحد الدقيقه 68، وتحديدا لما فان باستن يقرر يتدخل ويصنع هدف الفوز لفرانك ريكارد، واللي بيه يتوج ميلان بدوري الابطال المره الثانيه على التوالي لاول مره في تاريخه. وزي ما اتفقنا بقى ده كان بالنسبه للعام. اما بقى لو جينا نتكلم عن الخاص فاحب اقول لك ان فان باستن ساعتها يكون هداف الدوري الايطالي ويكون افضل لاعب في اوروبا للمره الثانيه على التوالي، وده جميل وكل حاجه، ولكن الصعب في الموسم ده كان في انضمامه للمنتخب في كاس العالم 90، البطوله اللي فيها فان باستن صنع هدف في التعادل مع مصر في المباراه الافتتاحيه، في المباراه اللي فيها لا صوت يعلو فوق صوت هدف مجدي عبد الغني، الهدف اللي كان سبب في صياح دام 27 سنه حتى يقضي صلاح يخلصنا من كم المرار اللي كنا عايشين فيه. ما علينا، المهم بعدها المنتخب الهولندي يصعد لمواجهه المانيا في دور 16 في المباراه اللي صنعت فيها فان باستن هدف ما يكونش كافي ويصعد المنتخب الالماني على حساب الهولندي، عشان بعدها بقى ومع النهايه الصعبه دي فان باستن يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 35 مباراه ويسجل 11 هدف ويصنع 10، واللي بيهم يكون واحد من اسباب فوز الميلان بالسوبر الاوروبي وكاس الانتر كونتيننتال، وتحديدا بعد ما قدر يصنع هدفين في الفوز على الاولمبياد. ولكن لو اتكلمنا عن اهم حدث في الموسم ده فما اعتقدش ان في اهم من الحدث اللي تسبب في معاقبه الميلان بعدم المشاركات الاوروبيه في الموسم اللي بعده، وتحديدا الحدث ده كان في مباراه مارسيليا في ربع نهائي دوري ابطال اوروبا بعد اطفاء واحد من كشافات الملعب، واللي بيها تم ايقاف المباراه لحد ما المشكله تتحل. ولكن الغريب بقى ان بعد ما المشكله اتحلت اداره ولاعيبه الميلان يرفضوا الخروج من اوضه اللبس لاكمال المباراه، واللي بيها يصفر الحكم معلنا صعود مارسيليا. ولكن لان المصائب لم تاتي فرادى تطور المشكله اللي كانت بين فان باستن وساكي تتطور لدرجه انها وصلت ان فان باستن قال له ان على الرغم من وجودك الا ان الفريق مستمر في النجاحات، وبعد الكلام الصعب ده راح ساكي لرئيس النادي عشان يخيره ما بين فان باستن او هو، وطبعا من رئيس النادي اختار فان باستن وانضم كابيلو مدرب الفريق في الموسم الجديد، الموسم اللي فيه فان باستن
باستن انفجر حرفيا وقدر يظهر بشكل اكبر في خطه كابيلو الهجوميه، الخطه اللي كانت سبب في ان فان باستن يسجل 29 هدف ويصنع 13 في 38 مباراه، واللي بيهم كونه هداف الدوري، يخليه واحد من اهم اسباب فوز الميلان بدوري اللا هزيمه. وبعدها على الرغم من خروج المنتخب الهولندي من سيمي فاينال يورو، لان فان باستن ساعتها ختم علم الجوائز الفرديه بعد ما قدر يكون افضل لاعب في اوروبا والعالم، وبعدها يتوج بجائزه البالون دور. لا وكمان يتم اختياره لاعب الموسم من مجله وورلد سكر، عشان بعد الموسم التاريخي ده فان باستن يبدا موسم 92 93 بالمشاركه في 22 مباراه ويسجل 20 هدف ويصنع 5، ويبدا الموسم بتسجيل هدف الفوز على بارما في السوبر المحلي، وبعدها تسجيله 13 هدف في الدوري، يكون بيهم احد اسباب فوز الميلان بالدوري للمره الثانيه على التوالي لاول مره في تاريخ النادي. لا ومش بس كده، ده كمان تسجيله 6 اهداف وصناعه 2 يخلوه واحد من اهم اسباب وصول الميلان لمواجهه مارسيليا في نهائي دوري الابطال، في المباراه اللي كانت في ظروف صعبه جدا وهنتكلم عنها، ولكن في النهايه يتوج مارسيليا باللقب. ولكن الاصعب من خساره ميلان اللقب هو خروج فان باستن في الدقيقه 85. وهنا بقى يجي وقت قصه من اصعب القصص في تاريخ كره القدم، القصه اللي بدات مع نهايه الدور الاول من الموسم. ولكن قبل ما نبدا القصه لازم نفهم ان من اهم الاشياء اللي الانسان بيعيش طول عمره يبحث عنها او يحافظ عليها لو معاه هي الحريه اللي ممكن في عدم وجودها تحس انك ميت تحت مسمى كائن حي. وليه بقى احنا اتكلمنا عن الحريه؟ ده لان ببساطه اغلب فترات مسيره فان باستن كانت في رحله البحث عن الحريه، والحقيقه ان من اصعب الاشياء على الانسان انك تكون عندك لياقه بدنيه وقدره على انك تعمل الكتير، ولكن يكون عندك اصابه جسديه تعطل مجهودك وتحدد لك قدره معينه ما ينفعش تتجاوزها. وعشان اوضح لك بمعنى ادق، يعني يكون عندك لياقه بدنيه دايما جاهزه وقادر على انك تكمل وكل جزء في جسمك متجه انه يكمل، ولكن تيجي اصابه تعوق طريقك وتحدد قدرتك على الاستمرار. وده بقى كان الدافع اللي بيه فان باستن اخذ قرار انه يستغل فتره التوقف الشتوي في انه يعمل عمليه تنظيف الكاحل عشان يخفف الالام ويعالج الاربطه، وفعلا عمل العمليه. ولكن بعد العمليه بدا يظهر ورم واحمرار في الكاحل لدرجه ان بعد شهر ونص من العمليه يستمر الوجع. وعشان اكمل لك القصه، لحد ما ميلان وصل لنهائي دوري الابطال ولسه فان باستن في فتره العلاج، وساعتها فان باستن قرر انه لازم يشارك، ولكن قبلها راح للدكتور والدكتور قال له ساعتها ان احنا لازم نعمل عمليه. ولكن فان باستن طلب منه التاجيل لحد بعد مباراه النهائي اللي فان باستن بداها بحقنه مخدره للالام. ولكن زي ما قلنا انه خرج من الدقيقه 85 بعد فشله في انه يضيف للفريق وهو مصاب، عشان بعدها يكمل على الطريق اللي بدأه ويعمل العمليه، وبعدها تستمر فتره العلاج شهور ولكن بدون اي نتيجه او تحسن في حالته. وحتى بعد استخدام جميع الطرق المتطوره والطبيعيه يكون مفيش نتيجه، واستمر الوضع ده لحد سنه. وبعد اكتر من سنه قرر فان باستن قبول اقتراح الدكتور بتركيب الجهاز المثبت الخارجي اللي بيستخدم لعلاج الكسور المعقده، وفعلا في يونيو 94 يتم تركيب الجهاز، واستمر على الوضع ده 3 شهور. وهو نفسه كان قال ان ال3 شهور دول كانوا اصعب فتره عدت عليه في حياته. ولكن على غير المتوقع ان بعد فك الجهاز استمر ضعف القدم والالام مستمره لدرجه انه مش قادر يتحرك، وده خلاه يتاكد انه غير قادر على ممارسه كره القدم مره اخرى. وعشان كده قرر فان باستن الاعتزال، وبعدها بعد تصريحه في المؤتمر انه خلاص قرر الاعتزال قرر يودع الجماهير عن طريق مباراه للفريق في لحظه من اصعب لحظات كره القدم، لحظه كانت فيها دموع وفراق، لحظه كده اقل ما يقال عليها انها الاصعب في تاريخ اسطوره كره القدم الهولنديه والعالميه، الاسطوره اللي على مدار 10 سنين تقريبا لعيبه كتير تجاوزت ال20 سنه عشان تصنع نفس المكانه. والمكانه دي اللي فان باستن اكيد لو كان كمل كان هيكون ابعد بكتير منها لولا قدر الله في انهاء مسيرته في سن 28. وده بقى اللي ياخدنا لارقامه اللي فيها شارك ما بين اياكس وميلان في 373 مباراه، سجل فيهم 277 هدف وصنع 82، وفاز فيهم مع اياكس بالدوري والكاس 3 مرات لكل بطوله بالاضافه لكاس الكؤوس الاوروبيه، وكمان فاز مع الميلان ب3 مرات الدوري والكاس والسوبر المحلي مرتين لكل بطوله. وطبعا ده غير فوزه باهم البطولات مع الانديه وهم الثلاثيه القاريه دوري الابطال والسوبر الاوروبي والانتركونتيننتال مرتين لكل بطوله، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب واللي تتمثل في المشاركه في 58 مباراه وسجل فيهم 24 هدف وصنع 6، واللي فاز فيهم باهم بطوله في تاريخه وتاريخ هولندا كلها وهي يورو 88. وطبعا كله كوم والقابه الفرديه دي كوم تاني، سواء فوزه بالبالون دور 3 مرات او تتويجه بافضل لاعب في اوروبا والعالم. وطبعا ده غير فوزه بهداف الدوري الايطالي والهولندي 6 مرات، وكمان هداف اليورو ودوري الابطال وغيره وغيره زي ما انت شايف كده من الجوائز اللي لا تعد ولا تحصى. وبس يا سيدي، وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.